بس عايز اطمن عليك. وانا تعبانه. لا والله قلب وسكر وكبد الف لا باس. وضغط. اللي انت عايزاه هيتعمل لك. ان شاء الله يبارك لك. حاضر حاضر. عايزه توريني ايه؟ ده العلاج. مين اللي قال لك لا؟ مين اللي قال لك لا؟ كل ما احنا يقولوا كورونا دواء كورونا دواء ويمشوني. يعني مين اللي مشوكي؟ لا ده احنا عنينا الاتنين. تسلم يوم. لا على طول. تسلم. على طول. ايه تاني؟ يا ماما ايه تاني؟ بس يوم ما شاء الله يبارك لك. لا صحيح. والمصحف ما انتخباك والمصحف. انا مصدقك بقول لك ايه تاني؟ استني انت عايز تمشي؟ مروحه. شكرين. ان شاء الله يراضيك يا امي. ولد عندي سرطان والله اللي يا انت أمي. عايزاني اعمله كله. ان شاء الله يبارك لك. ده بنروح لك فين؟ لا ده هم هياخدوا منك دلوقتي كل البيانات. طيب. ان شاء الله يناديك يا ولد، ما حد يضرك ويخلي لك اولاداتك وبارك فيك ويرضيك. شكرا شكرا شكرا. الله يخليك.